أنا آسفة، أنا بس كنت عايزة أطمن عليه. هو أحسن، بس الظاهر كده إن في حاجة مزعلاه. هو أنت تعرفيه كويس؟ في العادي يعني. بس لهفتك وأنت داخلة عليه، ما تقولش عادي يعني. عشان هو جارنا وابن حتتي وعشرة، أعرفه من وإحنا صغيرين. نورا، أنت هنا؟ إزيك يا كيمو؟ روحي كانت مصحوبة منا يا بنت. مصحوبة مني، وأول ما شفت ردت فيا تاني. جيتي لي يا نورة؟ بتحبيني يا بت؟ بتحبيني؟ كيمو أنا ليه عشان عارف، عارف يا بت، عارف إنك عمرك ما كنت هتبعدي عني أبدا. طب أستأذن أنا بقى. لا استنى، استنى كيمو، أنا جاية لك عشان خاطر العيش والملح اللي بينا مش أكتر. عشو ملح ايه؟ ما هو ما بقاش فيه غيره دلوقتي بعد اللي انت عم بتعمله. ولا انا عملته ده عشان مين؟ عشان امي؟ ما عشانك يا بت، عشان بحبك. قمت جرس لي وسط الخلق. طب ما انا جيت لك يا بنت الحلال، جيت وخبطت على بابك واهلك اتقنعروا عليا انا امي وما وافقوش. وتفتكر يعني هيوافقوا باللي انت قاعد بتعمله؟ ظاهر كده ان العين على حد تاني. لا تاني ولا تالت يا اخويا، ده بقى اللي انا بتكلم فيه. اول لما كلام ما يعجبكش بتغلط وبالقوي، ولا بيفرق معاك حد. هو ده الحب بتاعك يا سكين؟ جيتي ليه يا نورا؟ جاي اقول لك ان كان ليك حاجه في قلبي وانت دلوقتي بتضيعها بايدك. انا هشم قلبي بالرطابات. معرفش يا كيمو، معرفش، بس اللي انا عارفاه ومتاكده منه إن اللي حصل ده كان غلطة وعمري ما هكررها تاني. فلو ليا معزة في قلبك وبنت حتتك بجد، تقدر مجيتي وتبطل بقى اللي انت بتعمله ده. كفاية بقى يا كيمو، أنا لازم أمشي. طريق السلامة أنت يا بت، يا ريتك ما جيتي. كده؟ يعني أنا غلطانة إن أنا عايزة أطمن عليك. ماشي. لا، أنا اللي غلطانة يا بت الحلال، غلطان وأهبل كمان. قبل ما تيجي يا نورة كان الوجع في الجد ودي مقدور عليه، لكن دلوقتي الوجع هنا، الوجع هنا يا نورة في القلب، وده ابن كلب بيذل وملوش كبير. يا ريت بلاش انفعال، احنا ما صدقنا انك فوق.